غير علينا انه الحمد لله بنيجي بنصف على باب المرفأ، بندخل بنسجل 5 دقائق بنصير جوا بالمرفأ، بنحمل اذا الله راد ونتيسر على شغلنا على عملنا، يعني ما في اي عرقلات، ما في اي شيء الحمد لله رب العالمين. شغلتنا نص ساعة بنكون عمال بنحمل، يعني كنا نتأخر شوي ساعتين 3 لنوصل نحمل. ليش؟ هلا الحمد لله في عرقلات تسجيل وشغلات يعني روتينية، هلا يعني الحمد لله بنسجل 10 دقائق بندخل بنسجل سيارتنا انه نحن دخلنا وداخلين نحمل فورا. كيف الحركة؟ حركة كل ما عم تتحسن كويسة والله، بس أول يوم ويوم الثاني على الخربطة وهيك، بس هلا الأمور تمام والشغل رجع مثل أول وأحسن، وحتى في سلاسة بالشغل. يعني الشوفيرين ما بقى عم يصير مضايقات إنه ضغط وتفتيق، بتفوت كله نظام تذاكر، بفوت بحمل، ما حدا بيزعجه، والشباب هون متعاونين ورفقاتنا واخواتنا كلياتنا، وصرنا أصدقاء الكل. Buyurun.